سيجو. ها. شنو قضيتها نوم يما؟ ها. تعال شوف العالم جايبه الهدايا والدنيا كلها الا انت. شوفي، خليني اقول لك شغله، انت يستاهلك الاحسن من عندي، وان شاء الله اريد رب العالمين يوفقك بعلاقتك الجديدة. شنو؟ حبيبة ابوها انا لو نور ضاغطتهم؟ شنو؟ ولا كان امك؟ او نسيت، مو قلت البنات. اي، المهم. شنو؟ يما الله بالخير عليك، ب1/1 انت مو امي، ب2/1 ترجعين امي، لان واصل مرحلة اللي يقول لي قد عندك فلوس نتخارب كل. ولك تعال شوف الامهات كلهن خابر اللي هسه كلها ولدها جايبت لها هدايا الا انا. يردن يخربون بيوت، خليك عقلك اكبر من عقلهن. وانا اليوم اريد اخرب بالبيت، اريد اخرب. شنو؟ شو اجيب لك هديه؟ تجيب لي هديه وغصبا عنك، انا حتى خابرين اقول نشوفن هذا سيجو جاب لي هديه. خلوه اجيب لها هديه هي، وانا منين اللي تواخذ منها؟ خلنا صدق؟ والله ما عندي. يعني لو ما تطلع؟ شنو ما اطلع؟ اطلع. ما تطلع. شنو ما اطلع؟ كان مو تقول ما عاد اجيب هديه؟ ايش شنو؟ ما تطلع اليوم. وخره وخره منها وخره. اليوم.